قوموا يا اهل الحمية، سور نوقف للحرام، لو تطيح الراية باكر تحترق هذي الخيم. يلا يا انصار قوموا للخيام الطاهرة، نطلع لعند حد المخيم للضعن نوقف سرا، لو تطيح الراية يعني زينب تظل حايرة، يا تبقى وياها الأرامل والخيام موجرة. لو وقحدنا العساكر بالحرايق تعبرا، والعلي الخيام توقع لو وقع منا العلام. هالحمل لازم نشيله وندري يا ثقل الحمل، للخيام لا طاغي عبر بالزجر يقصد طفيل، كل من بصدره يتدرع كون فوق ستار ظل. كربلا باكر سماها تمطر اسهام ونبل، لا نضل عدلين والهواشم تنقتل. لا تفر بالهيمة طفلة ولا طفل يشبك سهام، غربة لكن جمعنا موطن ابن المؤتمن، هذه أرض حسين صارت يا حما ترضل وطايان. فاطمة بين الفواطم تطمئن على الضعن، والحسين على الترايب لا تشوف أم الحسن. يا خوتي لجل الوديعة كل من يحضر الجفان، يلا شدوا هالعمايم يا اخوتي الموت انحتم. هذا النداء للأصحاب، يلا يا نافع تحضر فرضه علينا نوجب، ذا زهير وذا برير وكل من الدور ارتقب. مسلم بعابس تحزم شوجون شد ظهره وهاب، هذا فداه بدماء وهذا ذاب عنه وذب. نحمي الحسين بصلاته لو سهم منا اقترب، والفداء أصبح فرضنا لو على فرضا هجام. يا حبيب انهاض تحضر للعساكر واستعد، زينب تناديك يا عم خويا لا يسكن لحد، خوفي لو شن المعسكر ما يضل بيكم فريد. هذا وجه أحمد دخيلك لا محمد ينفرد، ما أريد أنظر واصرخ اسمه وما يرد.